عسلامة، مرحبا بكم مرة أخرى. في الفيديو هذه إن شاء الله باش نشوفوا كيفاش باش ننستالو لوتي دو تيست دو سيكوريتي. لينكس حضرت لينا ان سيستيم ديكسبلوطاسيون اسمه الكالي لينكس، قبل كان اسمه الباك تراك. تستو بيه النيفو دو سيكوريتي بلغة أخرى باش نعملو ديزاتاك، باش تستو بيه السيرفر اللي نخدمو فيه. باهي، معناها لازمنا نعملو الابلود نتاع الداونلود نتاع الكالي لينكس. كالي لينكس السيت نتاعو موجود ديما الفيرسيون الاخرانيه. انا ديما نخدم الحق بالكالي لينكس 1.0 لي ستابل ومجربو اولد فيرسيون. اللي يحب يتعلم لي زاتاك ولي زاتاك نتاع الوي في، لي زاتاك نتاع لي مود باس، لي زاتاك نتاع كذا، نصيحه هي يهبط الكالي لينكس الاخراني، مي تخدم بيه اقل رام، يستغل اقل رام ويستغل اقل كذا على الكاباسيتي نتاع البيسي اللي نخدمو عليه. ديما نخدم بالكالي هذا. نتيلي شارجي الايزو 64 وانا بنستناه. نسيت تيليشارجيتو. دونك باش نعمل كرياسيون دون ماشين، باش نعمل نوفيل نسميها باغ اكزومبل كالي لينكس. التيب نتاعها لينكس، الفيرسيون ديبيان 64. سويفون 1 جيجا دو رام سيفيزونت. نزيدوها شويه في الانستالاسيون بعد نقصولها باش متبطاش لينا في الانستالاسيون. كريي سويفون ديناميكال واي، نعطوها 16 جيجا ستوكاج. يب، on va démarrer. باهي، نجينا هنا نعمل جوندر. الفيشي موجودة في النوفو دوسي هذا. باش نمشي بيرو نوفو دوسي كالي لينكس 1.1 هي ديماري. سهلة كيما عملنا اليوبنتو بكري في الفيديو اللي قبلها، مي لهنا ننستالو انستالاسيون جرافيك باش نجمو نستعملو السوريين والسامك. اونطري. باهي، في لي لونغ لهنا باش نخيرو الفرونسي، يحب يخير اونجلي خير على روحو. فرونسي فرونسي. الكلافي نتاعنا ديتيكسيون دانستالاسيون، شعل بارتيسيون. يبداو شوي كالعادة، نحنا ديما نلعبو على البوز، كي درك فما انستالاسيون كيما هكا تبطا شوي نلعبلو بوز ونعاودو نرجعو باش تكون الفيديوهات صغار في اليوتيوب ان شاء الله. الليانات نتاع لي زيزوت تلقاهم كلهم تحت الفيديوهات ان شاء الله. سيري كاملة ان شاء الله كيما تفهمنا تاع فيديوهات باش ننستالو فيها لوبن ميتينغ اللي هو سيرفر دو ميساجيري، سيرفر دو فيزيو كونفيرونس غراتوي باش نخدمو مع بعضنا من اج كازات على اليوبنتو. في نفس الوقت باش نعملو تيست سيكوريتي باش نعملو لي ديزاتاك، بعد باش تخيرو ان اوتي دو سيكوريتي اللي باش تخيرو نتوما. نعملو سويفون، الدومين نخليها فارغة، الريزو كيف كيف. هادي المود باس نصيحة اكتب روت باش تبقى حافظها. لهنا يصلح في الوقت. سيرفر دو طون، بروتوكول نتاع الطون هو ال NTP نتورك تايم بروتوكول. بالله ما فهمش حاجة يكتب كومنتير، ما تنسوش باش تعملوا ابوني. كيف كيف لهنا كونتينيي ومن بعد نحط وي تيرميني لي شونجمون. لهنا شونجمون دو ديسك وي. فما شكون يبدا ينسالي كيما كان بعد تطلع له ايرور يرجع اللي تم قبلها. ان شاء الله تطلع لينا الايرور باش نجمو نرجعوه. نعملو بوز، باش نعمل بوز للفيديو ونرجعو ان شاء الله. لهنا في الكونفيغوراسيون تاع الريزو باش كامل نقصو على وي كونتينيي. يطلعك الايرور هذي ريفينير ان اريير ونعمل كونتينيي حسيتي بيه نحط شي ريفينير ان اريير نحط وي. يبدا في التيليشارجمون نتاعو. لهنا باش يطلب منا الانستالاسيون تاع بروغرام جروب، هذا نتاع الامورتيساج تاع ريستوراسيون، باش نعطيه وي ونعمل كونتينيو.
كملتو الانستالاسيون باش تكليكي كونتينيي فان دو الانستالاسيون. بعد ما كمل الانستالاسيون كليكي يعمل ديماراج كالي لينكس اونتري ليدونتيفيون روت المود باس تاعو حطيتها انا روت. نستناو نشوفو لونفيرونمون دو ترافاي كيفاش. يب هذا التيست نتاعنا. لابليكاسيون فيه برشا ديزاتاك انفورماتيك، يعني تنجم تحب تشوف لهنا ها تجي كليكي المينو نتاعك عندك الماب لي زابليكاسيون لي زاتاك لي مود باس الانواع نتاعهم الكل. À la vidéo prochaine. Merci pour votre attention.